يا هلا وسهلا فيكم أصدقائنا، نجدد عليكم التحية في ساعتنا الثانية والأخيرة من حلو الكلام. وكعادتنا في هذه الساعة نسلط الضوء على المواضيع الطبية بوجود أخصائيين متخصصين في ذات المجال. أصدقائي اسمحوا لي أذكركم اللي وصل وجهته يقدر أنه يحمل تطبيق MBC مود على جواله، يشوفنا ويسمعنا وكذلك يستفيد من طرح ضيوفنا لليوم وكل يوم. وأيضا أذكركم اللي عنده أي استفسار أو أي استشارة يقدر أنه يتواصل معنا على رقم البرنامج 011-511-2030. واليوم يا أصدقائي راح نسلط الضوء على يعني خلينا نقول أكثر المشاكل ممكن شيوعا أو انتشارا اليوم، وهي تعرف بزيادة الدهون في منطقة البطن أو ما يعرف بالكرش. واليوم هذا لا يرتبط هذا الأمر بالمظهر فقط، ولكن أيضا يكون مرتبط بمؤشرات على مشاكل لا سمح الله صحية مرتبطة بمقاومة الأنسولين وارتفاع خطر الإصابة بمشاكل صحية. أكيد رح نتطرق لها مع ضيفنا اليوم، ورح نتحدث بتفاصيل أكثر مع ضيفنا أخصائي الباطنية الدكتور حاتم رمضان. حياك الله دكتور حاتم، وشكرا لوجودك معنا. أهلا وسهلا. يا هلا وسهلا فيك، وشكرا لوجودك وشكرا لوقتك، وكل عام وانت بخير. وانت بالصحة والسلامة. ينعاد عليك وعلى أحبابك يا رب. دكتور، بداية يعني لما نتكلم عن موضوع الكرش، هو يعني مشكلة شائعة. خليني أقول أن أنا قاعدة ألاحظ أن في تعايش مع هذه المشكلة يعني. تمام. خلينا أسألك أنا الأول. تفضل. لفظ كرش معناه إيه؟ صراحة ما أدري، بس حنا من يوم كنا صار نسمع الكرشة عادي يعني. لا. تعايشنا. هو كرش أنواع كثيرة. كلمة كرش أنا بحب دايما يعني أدي حاجة كده في الأول معناها معنى اللفظ نفسه. حلو. كلمة في اللغة المصرية القديمة كلمة كرش جاية من كر شاء. كر حلو. معناها العظيم أو عظيم الشأن أو الحاجة الكبيرة، وشاء معناها المصران الغليظ أو الأمعاء. فأطلق اللفظ بقى إيه كرشة، يعني الرجل أو صاحب البطن الكبيرة أو العظيمة. وفي رواية تانية برضو بيقولوا إنها جاية من كلمة كاروسة. كاروسة معناها الشوال الكبير أو الكيس. تمام. حلو. طبعا في اللغة العربية الفصحى معناها معدة الحيوان المكتر كالأغنام وكلام من ده، فهم استعاروها لوصف البروز والتضخم. تمام. فأنا بس بحب أقولها إيه، لأن احنا بنقول كرش كرش كرش. طب معناها إيه؟ معناها فعلا البطن الكبير. ودكتور يعني أنا قاعدة أشوف فعلا أن في تعايش مع هذا الموضوع، يعني صار عادي جدا، لكن ترى لا تبعات كثيرة. الكرش مش مشكلته مظهر فقط. الكرش يعني هو طبعا انواع كثيره جدا، اختارهم اللي هو الكرش الحشوي او الدهون الحشويه زي ما حضرتك تفضلتي. ده بيفرز مواد سم، يعني بيفرز مواد التهابيه ومواد ضاره. المشكله بتاعت ان الدهون، ما احنا عندنا دهون في اماكن كتيره في الجسم، انما الدهون في المنطقه دي بتبقى نشطه استقلابيا. يعني ايه نشطه استقلابيا؟ تفرز مواد التهابيه وهرمونات تؤدي الى مخاطر الاصابه بامراض القلب والضغط والسكر من النوع الثاني. يعني غالبيه اسباب السكر من النوع الثاني بيبقى ايه؟ بسبب الدهون الحشويه. طبعا في الاول بعد ما عرفنا مصطلح الكرش فيه منه انواع كتير. في الكرش التوتري، ده ناتج عن زياده الكورتيزول. لان طبعا الكورتيزول بيزود نشاط الكبد ان هو يفرز جلوكوز وبيخلي فيه جوع شديد. الكرش الكحولي اللي هو من الناس اللي بتشرب كحوليات وكلام من ده. في الكرش الانتفاخي، يعني انت ساعات تلاقي كرش كبير وهو عباره عن قولون هواء وغازات. في كرش الامومه. تمام. ودي برضو من أشهر المشاكل الشائعة. 60% تقريبا من الستات سواء والدة بقيصري أو طبيعي بيجي لهم اللي هو الترهلات بتاعة البطن وبيظهر معها دهون حشوية. وبننبههم ساعتها ان الفرق ما بين الانفصال العضلي اللي بيجي بعد الولادة ولا دهون ولا دهون حشوية ولا كرش ولا احتباس سوائل ولا الكلام من ده. قصة ان الناس تعايشت معاه هو لأنه مشكلته صعبة. يعني الكرش زي الضيف التقيل بالظبط. تخيلي انا عملت معاك الحلقه كده وجاي بتقولي خلاص يا دكتور حاتم، اقول لك والله لاني قاعد. يلا يا ابني مش هقول لك لاني قاعد. ليه؟ لان لما نتطرق شويه في اسبابه هو بالظبط دايره مغلقه، دايره فعلا صعب جدا تطلع منها. عيان بياكل حاجه معينه فبيحوش سكريات فتحول لدهون، الدهون تخلي البنكرياس يطلع انسولين، الانسولين يبتدي يحصل له مقاومه فالسكر يعلى في الدم. فدايره عشان تقتل اي دايره بالمنظر دوت لازم تضربها في منتصف القطر بتاعها بالظبط، وده صعب.
يعني انا ممكن اجي اعالج لك ضغط لوحده، اعالج لك مش عارف التهاب غده لوحده، اعالج لك كذا لوحده. انما اللي خلى الناس تتعايش انها غلبت. يعني الناس في الفتره الاخيره مثلا من 20 30 سنه بداوا يتوجهوا للرياضه والجيم ومش عارف مين، ويقول لك يا عم انا ما برضه ما بخسش، او بيحصل مثلا ده انا ما باكلش وتقريبا قد مش عارف اختي اللي ما بتاكلش، بقعد بالاسبوع ما باكلش وبرضه عندي بطن، وساعات يخس من كل جسمه ويفضل البطن. صح. دي ناتجه عن مقاومه الانسولين اللي احنا نتكلم عليه. عشان كده احنا في البدايه لما نيجي نقول ليه هو الناس تعايشت معاه، انا وجهه نظري لان الناس بيبقى صعب جدا التخلص منه، الضيف التقيل في الجسم. ولما اقول لك اسبابه وانواعه وكلام من ده هتقدري تعرفي الصعوبه في اللي احنا نتخلص منه ازاي، وبرده السهوله. يعني احنا مش بنعدي ناس. انا هقول لك النهارده ان شاء الله رب العالمين دراسه اثبتت سنه 2022 على يد عالم امريكي في جامعه تكساس 2022 عن ازاي تتخلصي من الكرش باسهل طريقه ممكنه في خلال اسبوع او اسبوعين. اسبوع او اسبوعين دكتور. بس لا كلام بس عشان كبير. توصلي المعلومه ديت لازم الاول تفهميها بقى عشان تقتنعي بيها. ازاي انا هتخلص من الكرش اللي مغلب الناس في خلال اسبوع او اسبوعين بتمرين بسيط جدا. ولا هقول لك بقى اعملي حميه، او حتى في الحميه مجرد عايزين نرتب الاكل. يا سلام. تخيلي ان ترتيب الاكل، يعني انا هاكل نفس كميه الاكل ونفس نوعها بس هرتبها حاجه قبل حاجه، هتلاقي تفرق معاكي جدا في حكايه الدهون. ترتيبها بس. تمام. هاكل مثلا في الاول اسيب الكربوهيدرات في الاخر، قبلها مثلا اكل البروتينات، قبلها كده الحاجات اللي فيها الياف، هبتدي اخلي هفهم حضرتك كل حاجه. دكتور يعني فعلا ترى قاعدين نلاحظ الان حتى الاطفال في عمر صغير جدا. يعني أنا صراحة والله أحزن لما أشوف أنه أطفال في هذا العمر يعني تشوفها الحركة صارت صعبة عليه، ما يقدر يلعب، ما يقدر يركض، ما يقدر أنه يعيش طفولته بالشكل الصحيح كجانب حركي. فقاعدين نشوف فعلا مشكلة، صار في تعايش بين الكبار بين الأطفال. وشكرا دكتور حاتم لوجودك اليوم، لأن فعلا راح نوجه توعية مهمة جدا لكل أصدقائنا اللي قاعدين يسمعونا الآن